السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في الدروس الجامعيه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعمل لكم لا دوزيام شابتر في موديل لاناليز دو. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زانتيغرال سامبل اي لي زانتيغرال جينيراليزي. لا ماجوريتي ديال لي زيتيديون كيتلاقاو مشاكل سيرتو في هذا الشابتر، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نمشي معكم مرحله بمرحله باش ان شاء الله يجيكم هذا الشابتر سهل، داكور؟ لانه نهار ليكزامان راه كيتحط عليه 10 ديال النقط. مزيان، يعني اللي تبع معايا السلسله ديال لي سيري نيميريك فرا ما غيتلاقاش مشكل في هذا الشابتر، لان ديجا شرحتوه بلي ديتاي بالكور بلي زيكزامان بلي زيكزيرسيس اتو، داكور؟ وان شاء الله سي لا ميم شوز بالنسبه للشابتر ديال لي زانتيغرال جينيراليزي او سامبل. ان شاء الله غادي نمشي معكم مرحله بمرحله وغادي ندرسوا الكور والتمارين والامتحانات باش ما يبقاش عندكم مازال مشاكل سورتو في هذا الشابتر. نبداو على بركه الله. Modèle analyse de l'intégrale simple et généralisée, c'est très bien. La première partie, la définition l'intégrale. L'intégrale بالعربية هو تكامل. Si f est continu sur l'intervalle AB, alors la fonction f c'est une fonction primitive de f sur l'intervalle AB. غادي نترجم لكم هذا un peu de définition. ملي كتكون عندك الدالة f متصلة على المجال AB، alors la fonction f هي واحد الدالة اللي هي أصلية اللي دالة f sur l'intervalle AB. فوالا، دونك هادشي كامل غادي نترجموه بواحد لانتيغرال، داكور؟ عندك هنايا لانتيغرال مثلا من A B de la fonction f de x، داكور؟ d de x égale quoi؟ égale هاد لا فونكسيون اف هي راه متصله على المجال ا بي. هاد الداله اف فوالا، دونك عندك الداله اف سي اون فونكسيون بريميتيف. الوغ لا بريميتيف ديال لا فونكسيون اف دو اكس هي شنو؟ هي اف غروند اف دو اكس سور لانترفال ا بي. فوالا، دونك سور لانترفال ا بي، داكور؟ فيت اتونسيون، دونك فيت اتونسيون. الوغ اش كيساوي هاد التكامل؟ كيساوي كنعمل دائما اف ديال بي موان اف دو ان. فيت اتونسيون، لا ماجوريتي ديال لي ستوديون ملي كيبغي يحسب هاد لا بريميتيف كيمشي كيسبق ا على بي. راه فيت اتونسيون كنسبقو بي هو الاول هاد ا. مزيان، كنعمل اف دو بي ناقص اف دو ان. فيت اتونسيون، دونك هذا هو جوست واحد لا ديفينيسيون ديال يعني ديال لانتيغرال. دابا غادي نشوفو كيلك بروبريتي. لا بروميير بروبريتي ملي كتكون عندك انا لانتيغرال ا مثلا، يعني ا سي اون نومبر ريال، داكور؟ هاد ا راه كينتمي ل ار. فوالا، دونك واحد العدد اللي هو كيلكون. الوغ عندك هنا لانتيغرال ا، دونك يعني ا اف دو اكس دي دو اكس، داكور؟ شحال كيساوي هاد التكامل؟ كيساوي صفر، داكور؟ ولكن كيفاش يعني كيفاش يعني ديمونطرينا هذه تلاقيناها صفر؟ يعني كيفاش؟ داكور؟ يعني غادي نديمونطريو عليها. عندك هنا التكامل من ا بي اف دو اكس دي دو اكس يساوي ماذا؟ قلنا الاصل الداله الاصليه ديال اف دو اكس شنو هي؟ هي غروند اف دو اكس، هي غروند اف دو اكس. سي تري بيان. عندك لي بورن اللي هما ا. C'est très bien, donc il y a 1. Voilà, égale quoi? Égale f de 1 moins f. Voilà, f de 1 moins f de 1 égale 0. Voilà, donc il y a une légère. D'accord? C'est très bien. Alors, je vous d'abord la deuxième propriété, l'intégrale من a b f de x d de x. شحال كيساوي؟ كيساوي moins l'intégral من a ل b. دونك غادي نعمل هنايا b، داكور؟ b a. فوالا، دونك موان l'intégral b1 f de x d de x، داكور؟ هاد لي تكنيك راه كنحتاجوهم يعني في التمارين، داكور؟ ملي كنبغيو نحسبوا واحد التكامل. Faites attention. عندك هنا la troisième propriété, l'intégrale من a ل b. Lambda c'est une constante, d'accord? هاد lambda راها constante, c'est très bien. ملي كتكون عندك واحد الكونستونت في وسط واحد الانتيغرال كنخرجوها، مزيان؟ فوالا، دونك كنخرج هاد لامدا
l'intégrale من A ل B. Voilà, donc il y a une A ل B f du x d du quoi, d du x. C'est très bien. La dernière, l'intégrale من A ل B, la somme de deux fonctions. عندك انا جوج ديال لي فونكسيون f du x زائد d du x مضروب في الفاريبل اللي هو d du x. داكور. دونك اش كيساوي الانتيغرال. داكور. الانتيغرال من A ل B voilà f de x d du x plus l'intégrale. Voilà, plus l'intégrale من A ل B j de x d du x. C'est très bien. Après, غادي نشوفوا la deuxième partie. غادي نتعرفوا على la relation de Chasles avec les intégrales. La relation de Chasles soit si يعني si راه هو واحد لو نومبر اللي هو ريال كيلكون كينتمي للانترفال A B si la condition si إلا كانت عندك الدالة f intégrale sur l'intervalle A et C يعني ملي كتكون عندك واحد الدالة f كتعمل التكامل على هاد الانترفال اللي هو A et C et sur يعني كذلك هاد لا فونكسيون f كتعمل l'intégrale sur l'intervalle C et B. Alors la fonction f intégrale sur l'intervalle A et B. Donc هادشي غادي نترجموه بواحد l'expression اللي هو mathématique. عندك l'intégrale من A ل B مزيان f du x d du x égal عندك سي عندك واحد لو نومبر اللي هو سي كينتمي لهاد الانتيغرال اللي هو A B مزيان. الوغ égal quoi égal l'intégrale من A ل C. d'accord من A ل C. voilà donc من A ل C f du x d du x plus l'intégrale quoi l'intégrale من C ل B من C ل B f du x d du x. c'est très bien. donc هذه هي la relation de Chasles. d'accord.